ابني تاخرنا بدنا نروح نفطر مع بعض عشان نودي لها الموسم النهارده. هاتوا الخروف في الزريبه ولا وديتها فين؟ الزريبه. طب يلا رص الحاجه ده اول عيد لاختك ده. لا اله الا الله. اول عيد كده عايزين نخش دخلة الناس. السلام عليكم يا الحاج الشرقاوي. السلام عليكم يا حاج شرقاوي. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. راح فين؟ راح اودي الموسم للبيت. اللهم صل على النبي. اللهم متجوزه لها شهر اهي ودي اول دخلتنا لها لازم ندي لها حاجات يعني حاجات تليق بيها. بس كتير يا اخي. انت عارف بقى لما هو ايه شيل اشكالة الرز شيل مش قادر انت بتاكل قدها في اليوم. كده يلا تتشال على النجاله. انت روح هات الخروف يلا روح هات الخروف من الروض. اللهم صل على النبي يا حاج الشرقاوي. اللهم صل على النبي. ايه ده؟ موسم البيت ده اول دخلتنا لها ده يا حاج عبد. اول دخلت يا اخي تاخد الحاجات دي كلها ايه ده يا اخي؟ امال ايه شويه عليها ولا ايه؟ لا اله الا الله. ده كتير يا اخي. لا ولا كتير ولا حاجه ولا اي حاجه لا تقل عليها. والله العظيم كتير ده. بيتنا الوهيه الوحيد. وحيده ولا حتى وحيد حد حرام عليك كتير ده. حاجات بسيطه شكاره رز شويه. ماشي يا حاج. مش لاقيها يا مش لاقيها مش لاقيها انت. مش لقيت ايه؟ خروف. روح دور عليه هتلاقي مطارق مش ربطها حلو. راح هتلاقي عند ام احمد الناحيه الثانيه. كمان في خروف. ما شاء الله. اللهم صل على النبي. الحاجات دي كلها على بنتك يا اخي. حاجات بسيطه دي عشان ايه؟ انت واخد بالك احنا دخلت البلد وايه والناس هتقول بنت الحاج الشرقاوي يا لهوي. انت عارف الفشخره الايام دي لازم نخش بحاجات الشنطه دي فيها ايه؟ دي فيها شويه هدوم جايب لها شويه هدوم العيد. والسبت دي فيها ايه؟ والسبت ده فيه شويه صابون ورز ابيض وحاجات وشويه بط. اللهم صل على النبي. شويه بط اركب يا ابني انا ايوه كده اهو حاسب الاثبات انا اهو. الشعريه جبتها. السبت دي فيها ايه؟ تجيب مكرونه الملك. نبي. قلت الحاج محمد اه. مكرونه الملكه. السبت دي فيها ايه؟ السبت ده يا عم الحاج فيه شويه تريال وشويه صابون للبيت وشويه وهنا وحاجات بسيطه كده حاجه عبد ان شاء الله. صل على النبي يا ابن الحاج. رب الصلاه والسلام. الحاجات دي كتيرة. اللهم صل على النبي. حلوه كتيرة بس دي كتيرة. دي ايه؟ حاجة في الدرجة كده. دي بنت الوحيده يا حاج. النبي صلى على النبي. صلى على النبي. الناس بالنظر يحس الناس. 300 جنيه 300 جنيه. انت ما تعرفش ان في الفتره دي ممكن يكون ايديها مش طايله. يا ابن الحلال لا يكلف الله نفسا الا ايه؟ لو ساعات ممكن ابوها يكون ظروفها تعبانه مش هداهم حاجه. ما تكسرش بخاطر سلفتها برضه مهما كان برضه. دي بنت مش يا عم انت ايدك طايله بس ابوها ايدها مش طايله زي ما انا قلت لك كده. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ماشي يابا عشان ما تكسرش. عشان ده اول موسم وكده. عشان ما تكسرش بخاطر حد. ماشي يابا. يلا سلام عليكم. سلام عليكم يا جماعه. يلا عشان انا هتروح انت.